السلام، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. المهم هنايا فقت مع الصباح كيف ما كتشوفوا، كنقول لكم صباح الخير. Voilà، هنا يلاه كنت لقيتوني وصلت لل chantier. Normalement مشيت للبيرو هو الاول، بقينا جالسين شوية وكان واحد l'ingénieur في congé، donc بحرا رجع وهو اللي كان مسؤول على هاد les travaux routiers، donc صافي قلنا ليه باش انه يجيبنا معاه. Voilà، هنايا كنا جالسين، يلاه وصلنا كيف قلت لكم لل chantier، بداو قاعدين كيهضروا لينا شوية على les travaux routiers. خلينا l'ingénieur كيهضر مع واحد le technicien وحنا بقى معنا واحد le technicien اخر. كنا الصراحة normalement متوقعين اننا ملي غادي نوصلوا غادي تكون الحراره، mais الصراحة ملي وصلنا لقينا على ان الجو ما بيهش، ما كانش زعما شي صهد صعيب. Donc هنايا هاد la machine اللي غنوريكم دابا كتسمى ال finisseur. Voilà، هي هادي. Donc كيكون الكاميو قدامها كيكون غادي وكيكون هو déjà رمى فيها ال bitume. ال bitume هو الزفت حاشاكم. Donc كيرميه فيها وهي كتبدا انها كتخرج فيه وفي نفس الوقت كتبدا كتسرح فيه. المهم دابا نوريكم كيفاش. Donc هذا كيتسمى l'émulsion. Donc هذا كيكون فيه 66% تاع ال bitume وداكشي كامل اللي بقى كيبقى تاع الماء. Donc l'émulsion، voilà، هو هذا اللي كيرشوا فيه. هذا راه ماشي زفت، هذا راه l'émulsion، هو هذا اللي كيكون كيترش. كيف قلت لكم كيكون 66% من ال bitume، يعني من الزفت، وداكشي اللي بقى كيكون تاع الماء. Donc voilà، ال finisseur هو اللي واقف تما. Donc كنتسناو باش ان الكاميو يجي. ها هو، voilà، ها هو الكاميو وصل باش اننا كنحطوا ال bitume في وسط من هاد ال finisseur. وهاد ال bitume كتكون normalement la température تاعته ما بين 135 و 140، donc vraiment خاصو يكون محترم هاد les normes. Donc كنحطوه في وسط هاد ال finisseur. وراه by the way ان la route كتكون مكونة من des couches، مثلا اول couche هي ال couche de fondation، من بعد couche de base، من بعد couche de finition، واخر couche هي la couche de roulement. Donc voilà، هنا كنطلع عليكم عاوتاني. هنايا هذا كيتسمى ال mini compacteur، هو داك اللي شفتوه داز دابا بالصفر. Voilà، هنايا ال finisseur ها هو تحرك شويه، داروا فيه داك ال bitume وبدا قاعد كيتحرك. هنايا normalement درنا في l'épaisseur تاع l'enrobé، درنا فيه 10 centimètres. Donc voilà، هاد 10 سنتيمتر راه normalement كت compacte عاوتاني من الفوق بواحد les deux compacteurs كيكون فيهم الماء، donc كيديروه باش انه كيفزقوه شوية من الفوق باش انه ما يقصحش. Donc كيدوز من فوق عاوتاني واحد les deux compacteurs، وواحد منهم mini compacteur هو داك اللي غنوريكم دابا. Donc voilà، هنايا كنا غادي راجعين في حالاتنا للبيو، وهنايا كنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو الجاي.